سلام، الزبدة صالح هون. وهل فعلا عندنا دماغين؟ هل إذا كنت مبدع يعني أنك من أصحاب الجانب اليمين للدماغ، وإذا كنت بتحب الرياضيات والعلوم فأنت من أصحاب الجانب اليسار للدماغ؟ والأهم من هذا، هل شكلت عندك هاي الفكرة من وراء امتحان شخصية على الفيسبوك؟ لا أكثر من قرن عرفنا بشكل مؤكد أنه بعض من أجزاء معينة من الدماغ متخصصة بمهام معينة، وانتبهنا أن الأشخاص اللي بيعانوا من إصابة أو تلف في أجزاء معينة من الدماغ كثير من الوقت بيفتقروا القدرة على أنهم يعملوا أشياء كثير محددة، مثل الكلام أو التعرف على الأشياء أو تمييز وجوه حبايبهم. مشان التطور البشري بتفرقش معاه انه يكون منطقي، بتحكم الجانب اليسار من دماغك بالجهة اليمين من جسمك، واي شيء بمجال نظرك اليمين بس بتشوفه بالجانب اليسار من دماغك. هسا بالدماغ الكلي ما بتقدر هاي المعلومات اللي جايه من جهة واحدة تكون مخفية عن الجهة الثانية، مشان نصين الدماغ مرتبطين ببعض بطريق عصبي سريع اسمه جسم الثفاني. لما تنوصل هاي الالياف العصبيه ببعضها، نصين الدماغ بيشتغلوا مع بعض بكل اريحيه وتناغم، ونحن ما بنقدر نلاحظ ان الوظائف المختلفه للحياه اليوميه موجوده في اجزاء مختلفه من الدماغ. بس اذا انفصلت هاي الالياف العصبيه بصير عندنا قصه ثانيه. بال 1940 لقوا جراحين للمخ طريقه جديده لعلاج مرض الصرع. ايش هي؟ اكيد مو انهم يفصلوا راس الواحد بالنص، صح. هم قرروا انهم يفصلوا ادمغة الناس بالنص. نوبة الصرع هي اشبه بعاصفة كهربائية بتحط الدماغ بحالة اجهاد مفرطة، واذا حطيت حاجز عازل بتحتوي على العاصفة وبالتالي بتوقف النوبات. والغريب بالموضوع انه فصل الادمغة نجح. هدول الناس اللي عندهم انقسام للدماغ كانوا تقريبا كلهم متشابهين، بس الدكاترة بلشوا يلاحظوا عليهم أعراض جانبية غريبة. مثلا لما بدهم ينقوا إشي يلبسوه أو إشي ياكلوه، كان كل جزء من جسمهم يشتغل بشكل مستقل عن الجزء الثاني. وأخيرا توفرت للعلماء الفرصة لأنهم يدرسوا إيش بيصير لما ينفصلوا نصين الدماغ عن بعض، وهذا الإشي غير مفهومنا تماما لكيفية تنظيم الدماغ. لما تنعرض كلمة على الجانب اليمين من الدماغ المنقسم، المريض ما بيقدر يقول ايش اللي عم بيشوفه، بس بيقدر يرسمه بإيده اليسار. عادة الإشارات الحركية للدماغ بتتلخبط لما تحاول ترسم صورتين مختلفتين بكل إيد بنفس الوقت، بس مرضى الانقسام الدماغي بيقدروا يعملوا هاي المهمة، زي كأنه كل إيد عندهم تشتغل بشكل منفصل عن الثانية. هاي التجارب بيّنت إنه كثير من وظائف الدماغ بتشتغل بشكل جانبي، وإنه بشكل عام بتنقسم لجانبين، اليمين واليسار. على سبيل المثال، القدرة على الكلام بتصير في بقعة اسمها منطقة بروكا، وعند معظم الناس موجودة على الجانب اليسار من دماغهم. بيّنت عقود من هاي التجارب انه عموما الجانب اليمين من الدماغ بيعالج المعلومات المكانية والزمانية، والجانب اليسار من الدماغ بيتحكم بالكلام واللغة. هذا الاشي لا يعني انه في مختلف الناس في نص مسيطر على النص الثاني. هو فعليا دماغنا زي كأنه منسق على شكل حجرات، مجموعة من وحدات صغيرة مشوشة بتشتغل كلها مع بعض لتشكل الاشي اللي نحن بنعرفه نحن. بس ليش نستخدم قطعة صغيرة من دماغنا لنعمل مهام معقدة بدل مما نستعمله كله؟ أقولكم ليش. مشان دماغنا كثير كبير. عندنا نحن البشر خلايا عصبية أكثر بكثير من معظم الحيوانات، يعني روابط أكثر. بالواقع عندنا خلايا عصبية زيادة عن اللزوم بالنسبة لأنهم كلهم يرتبطوا ببعضهم. إذا كانت كل الخلايا العصبية بأدمغتنا مرتبطة ببعضها البعض، أدمغتنا راح تكون قطرها 19 كيلومتر، والمعلومات مش حتقدر إنها تنتقل بسرعة كافية من خلال هاي الشبكة الرهيبة من الخلايا العصبية. شبكات أصغر يعني رؤوس أكثر كفاءة. الآلاف من النمل بيقدروا يشتغلوا مع بعض على شكل مستعمرة منسقة من دون حصول كل فرد منهم على تعليمات مباشرة من الملكة. دماغنا بيجمع بين كل الوحدات الوظيفية بطريقة متشابهة، بس بدل ما يبني مستعمرة نمل، دماغنا بيبني الإشي اللي نحن بنسميه بالوعي. كيف عقل موحد بيقدر يطلع من دماغ مكون من حزم صغيرة عندها مسؤوليات مختلفة، وهو من أكبر الأسئلة في علم الأعصاب وكمان في جميع مجالات العلم، ولهلأ ما عندنا جواب كامل. بس تقسيم الأدمغة لنصين علمنا إنه تقطيع الكيلو ونص من لحمة التفكير تاعتنا لقطع أصغر وأصغر مش راح يجاوب على هذا اللغز. الوعي مش إشي واحد بنقدر نحط أصبعنا عليه. نقدر ندرس سيمفونية عن طريق وصف فيزياء الموجات الصوتية الفردية، بس لما تعمل زي هيك بتخسرها جمالها.
وإنه نطلع على وظيفة واحدة جوا خلايا عصبية في الدماغ على الأغلب ما راح يسمح لنا إنه نفكك سر كيف بنفكر وبنفهم العالم. لازم نفهم كيف كل آلة موسيقية بتنعزف لتوصل لنا الفكرة كاملة. اعتبر دماغك زي الأوركسترا، الأقسام المختلفة بتشتغل مع بعض عشان تنتج أغنية رهيبة. تقدر تلاقي كل مصادر البحث تحت بالديسكريبشن، وشكرا على المشاهدة.